اكتشفوا الفرص اللي وفروهم لكم مشاريع وبرامج الشراكة بين تونس والاتحاد الأوروبي على موقع ue-tunisie.org. EU for you. قصص نجاح وكفاح يساندهم الاتحاد الأوروبي. مرحبا بكم معنا في EU for you، برنامج كل جمعة يقدم لكم تونسيين وتونسيات أمنوا بقدرتهم على النجاح. ونتوجهوا اليوم للحمامات باش نقابلوا الشباب. ديجا الحمامات واحد يمشي الغادي قلبه يتفرهد، ما يتفرهد أكثر كي قابل لي جون، ليسبري جون. وهل التوندونس الجديدة متاع الكرياسيون دو كونتنو؟ علاش؟ خاطر اليوم اللي يقول لك شبيه الكونت انستغرام تاعي مش حاب يطلع نهار الكل وانا نصب في حاجات باهيه ومزيانه، التيك توك متاعي عبيد عندها ملايين وانا مازلت فيك الالف فيك الميات نلم فيهم كل نهار. خاطر هما فهموا حاجه، فهموا اليوم لازمك تنفع اللي دايرين بيك. كانت تخمم انك تنفعهم يجي وحدهم، كانك تخمم باش تجيبهم ليك ولا باش تكبر الكونت تاعك ما يكبرش بالكل. باش تعطونا اكثر ان شاء الله دي كونساي معنا لهنا مدام ساره زهري. ساره شنو حوالك؟ لاباس الحمد لله، وانتوما؟ يعيشك. ساره جينا من الجزائر وتشارك اليوم في التظاهرة الكبيرة اللي تحت بطبيعة برنامج EU Neighbor South. يتلاقاو صانعي المحتوى الكل في تونس باش يختاروا سفراء النوايا الحسنة. سارة مرحبا بيك. يسلمك بك وهلا. معك سارة زهري من الجزائر، صانعة محتوى في التراث الجزائري، التراث المادي ولا مادي، ورانا هنا معكم في تونس في برنامج الاتحاد الأوروبي. الأوبجيكتيف تاعي هو أنه نعرف بالتراث الجزائري في الجزائر وحتى خارج الجزائر. مثلا نعمل فيديوهات على أماكن، حكايات أماكن ولا أساطير جزائرية. وقديش عندك من فولوور على ناخذوا انستغرام؟ اوكي، انستغرام 66,000 متابع. بارك الله. يسلمك. الوغ صديقنا ضياء من تونس، عرفنا بروحك. عسلامة، مرحبا. ضياء جندوبي، انفلونسور depuis يمكن أول فيديو عملتها صافي depuis 2013. أما وقتها بديت على الفيسبوك، ملي كان فيسبوك جوست الناس تهبط دي ستاتيو، أنا وقتها هبط فيديو. يا حسرة فيسبوك، يا حسرة. يا حسرة صافي لونج تومبس عندها مدة. دونك اللي نعمل فيه سور انستغرام ولا كيلكو سوا لي ريزو سوسيو اللي نستعملهم، اللي هو كل ما هو حاجات فيها منفعة علمية فكرية للشخص اللي يسمع فيهم الشيرة الأخرى. يعني بامال دو فوا نسألوا رواحنا أسئلة ما نلقاولهاش أجوبة، فأنا ديما نفركس ونشوف الخبايا هذيك. ودرنيرمون في البريود هذه الأخرانية أكثر حاجة مركز عليها هو التاريخ متاع تونس. يعني نمشي نهز روحي للسيت أركيولوجيك، المواقع الأثرية في تونس، نحكي على تاريخها بين الحضارات اللي كانت موجودة فيها، ونحاول أني نبسط التاريخ لو ماكسيموم بوسيبل. هذه نقطة تتلقاو فيها الزوز وهي مهمة برشا، ليدونتيتي متاعنا، الهوية متاعنا وبلدان المزيانين. ألوغ ريجيونال البروغرام EU Neighbor South ولا دونك البروجي هذايا in their eyes كيف نلقاو فيه النفس هذايا. دونك عنا روح الجزائر، عنا تونس والمنطقة العربية ككل. ألوغ سارة، احكي لي ديجا كي مشيتوا للأردن شو عملتوا غادي؟ ألوغ لما مشينا للأردن، هي في الأول المسابقة كانت دارت كل واحد في بلاده، يعني كان لازم علينا أنه نحن نصنع فيديو ونبعته، يعني نشاركوا. من بعد ما شاركنا وكنا سيليكسيوني دونك أخذونا للأردن. أولاً تلاقينا بالناس اللي كانت معانا من البلدان الأخرى، اللي خيروهم يكونوا سفراء نوايا حسنة للاتحاد الأوروبي، كل واحد في بلاده. من بعد خدمنا أكيد فيديو كذلك تماك، وسورتو أهدرونا تكلمونا على المشاريع الاتحاد الأوروبي، كل واحد في بلاده وفي المنطقة كلها. ذي أنت تقريبا ما مشيتش معهم للأردن، لكن اللي فهمته أنا أون جينيرال اللي المعلومات غادي على شنو الاتحاد الأوروبي، شنو قاعد يعمل فيه وكل شيء، لكن لا بارتي اللي تخص الكرياسيون دو كونتنو تقريبا يعملوا عليكم انتوما، ممكن حتى باش تعاونوا في الكوميونيكاسيون نتاع الاتحاد الأوروبي في كافة البلدان. صحيح، هو بارمي الحاجات اللي طلبوهم منا إنه نركزوا عليهم، وبرمي مهامنا زادة باش نبسطها للناس اللي تسمع فينا. لقب سفير نوايا حسن شنو هو أولاً لقب معناتها تشريفي وفيه بعض من التكليف.
اللي هي أنت باش تكون عبارة القنطرة اللي تربط بين الشباب متاع الاتحاد الأوروبي والشباب متاع العالم العربي اللي تمثلوا أنت في دولتك. لي زوبورتونيتي متاع الاتحاد الأوروبي في تونس أنت توصلها للكوميونيتي اللي عندك توانسة، ونفس الشيء كي يحبوا هما يوريوا الشباب متاع العالم العربي ويختاروا شكون باش يمثلهم أنت تمثلهم. هذا بكل بساطة شنو دورنا. نتخيل كيف لو فات انه فما برشا بلدان دونك يخدموا على نفس الموضوع والشباب نتاعهم يتقابل، فما دي ليسنز ليرنت، نتعرفوا اكثر على البلدان العربية الاخرى، لكن كيف نتعلموا منهم طريقة العمل نتاعهم. صحيح بالحق، هذا الديتاي مهم على الاخر، خاطر انا واحد من الناس تعلمت برشا من الكرياتور دو كونتوني اللي جاوا معنا غاديك، سواء كان في الخدمه على كل ما هو ريزو سوسيو والا حتى في نوعيه الثقافات اللي موجوده، خاطر احنا تلمينا اكثر من دوله عربيه، تونس، المغرب، الجزائر، ليبيا، مصر، فلسطين، الاردن ولبنان، تحيه لهم الكل. فتلقى روحك في ان ايشونج كولتوريل كبير برشا ثقافات وبرشا حاجات مزيانه احنا انتفعنا بها، والاتحاد الاوروبي في تواجده في كلكو سوا الدوله اللي هو موجود فيها زاد انتفع منها. ما تقولوش بينا جبنا كانت زيريه كهورة خاطر تخيتنا راهو، خاطر صارت برك الله عليها تاع الصحه موجوده وديسبونيبل، لكن الكلهم مرحبا بهم بالطبيعه، والكلهم جاوا لتونس لانه نجم نقول النهائيات نتاع ان ذي رايز، الكومبيتيسيون الكبيره اللي اختاروا فيها نوايا سفراء النوايا الحسنه تاع الاتحاد الاوروبي في المنطقه ككل، واللي بالطبيعه منظمها ايو نيبر ساوث. احكيوا لنا على المغامره هذه الاخرانيه. المغامره الاخرانيه هي كانت اكيد اخر محطه في الكومبيتيسيون، وين بعثنا فيديو اللي من خلالها تم اختيارنا كسفراء للنوايا الحسنه، وين اون يو لو بري تاع سفراء النوايا الحسنه. انتوا شنو كان الفيديو نتاعكم عليه في الجزائر؟ الفيديو نتاعنا حكينا على اليوم الفيلم الاوروبي، يوم الفيلم الاوروبي اللي يكون في الجزائر كل عام، وهذا العام ندار في اكثر من منطقه في الجزائر، يعني عاده يصرى في منطقه واحده، هذه المره صرى في 3 مناطق، يعني الشرق، الغرب والوسط. والحاجه الثانيه والحاجه اللي انا استمتعت بها اكثر هي ليشانج كولتوريل، لانه عملنا كونكور كولينير وكل واحد منا طيب حاجه من تراث بلاده يعني، وحتى كانوا حاضرين معنا حتى ناس اللي ضاقوا من الاتحاد الاوروبي زي كيف اكزاكتلي من الاتحاد الاوروبي. ان شاء الله مش الكلكم طيبتوا نفس الحكايه، خاطر احنا في المنطقه خاصه في شمال افريقيا ماكلتنا هي بيدها، كل واحد يقول لك الكسكسي نتاعي، كل واحد يقول لك الشكشوكه نتاعي، كل واحد يقول لك العجه نتاعي. اش عملت سيدي انت؟ باهي في الكوجينه ولا ايه؟ هو باهي في الكوجينه، من بالرسمي الناس الكل طيبنا عجه كلنا طيبنا عجه. كل شيء تزاير عملوا شنو تسميوها الماكله اللي طيبتوها؟ طيبت كسره محشيه بالتشكشوكه اللي هي عباره عن عجه مخوفه في وسط، ولا نسميها مطبقه في تونس. ولا احنا نسميها مطبقه في تونس. الكل عملنا عجه فريسك، وريت الجو هذا الكل، وهو مهم على الاخر، لكن اللي اهم منه هو لو رول اللي باش نتوكلوا على ربي ونبداو فيه تويك، اللي كل واحد فينا تويكا عنده ميسيون واضحه وقدامه، اي سورتو عارفين لي بروجي اللي باش نخدموا عليهم اللي تابعين لونيون اوروبيان، لي زاكس اللي يخدم عليهم لونيون اوروبيان في كل بلاد فينا. كل واحد فينا باش يبدا يعمل حاجه تنفع في الاكس هذاك، هذا 1 2 انه باش يوصل لي زوبورتونيتي الفرص اللي موجوده يوفرها الاتحاد الاوروبي في بلاده، باش يمدها، باش يعطي المثال الامثل والاحسن عن دولته اون فيزافي لي جون تاع الاتحاد الاوروبي، وفما حتى دي زيشونج باش يكونوا يعني بلوز او موان خريطه الطريق واضحه، عارفين ما لنا وما علينا وشنو هو الاوبجيكتيف اللي لازم نوصلوا له. سارة تقريبا كانت لك انت تجربه وقت اللي قالوا لك هي تحب شي تشارك، قلت خلي نحكي على بروجي ونشوف التجاوب نتاع الكوميونيتي نتاعي، ياسو الكوميونيتي متجاوبه ولا؟ نعم، حبيت نعمل تيست باش نشوف هل الناس مهتمه بهذا الشيء ولا لا، يعني هل راح نقدر ننفع الكوميونيتي نتاعي ولا لا. لقيت انه الناس تحوس تفهم وتحوس تعرف، وكاين وين مرات لازم تبسط لها، فهذا هو الغول تاعي، انا نقول انه هذا هو الغول تاعي من اول فوق راح نحاول اني نبسط المعلومه ونوصلها للناس اللي يمكن ما تلحقهاش المعلومه، وهما يتجاوبوا وهما يلوجوا وقت يبين لهم اللي فما فرص، هذيك اهم حاجه. ومحلاها اللغه الجزائريه اللي قريبه برشا للغه التونسيه، اما ساعات تعبر اكثر ممكن، خاطر كلمه تحوس اللي هي تلوج بالتونسي نعم تعبر على لي ريزو سوسيو. احنا الكل نحوسوا يوميا، احنا ماشيين اون ديفيل في لي ريزو سوسيو باش نلقاو الفرص الباهيه، واللي فهمناها اكثر الاتحاد الاوروبي الفتره الاخرانيه
الفلانيه يحاول كيف انه يسمع من الشباب هذوما، وسمعنا في الايفينمون اللي باش يكونوا في تجاوب اكثر ويحاولوا امبليكاسيون كبيره برشا للشباب في الخيارات الكل. ما ننساوش اللي العام اللي فات سيتي لاني دو لا جونيس بالنسبه لليونيون اوروبيين، ومازالت متواصله في تجاوب مع الشباب. EU for you. اكتشفوا الفرص اللي يوفروهم لكم مشاريع وبرامج الشراكة بين تونس والاتحاد الأوروبي على موقع ue-tunisie.org. اكتشفوا الفرص اللي يوفروهم لكم مشاريع وبرامج الشراكة بين تونس والاتحاد الأوروبي على موقع ue-tunisie.org. EU for you. وصعيب برشا بعد ما نحكيو افيك لي جون نتاع EU Neighbor South، دونك لي كرياتور اي لي كرياتريس دو كونتوني، انا نرجعوا للبيرو من غير ما نقولوا فلتنا فرصتنا قبل، ما كانتش الامور هكا. مي ان توكا فهمنا منهم اللي فما غران بروغرام اللي ليه بدايه اللي هو البروغرام EU Neighbor South، ومعنا اليوم لا جيستيونير دو بروغرام دونك إليني بابوتسي اللي موجوده معنا لهنا. إليني comment allez-vous؟ Très bien, merhaban. Vous parlez mieux l'arabe que moi. Alors, EU Neighbor South, c'est un programme de communication. Pourquoi l'Union européenne a besoin de communiquer sur ce qu'elle est? En général, je pense que la communication est un droit fondamental pour les citoyens dans tous les pays. Pour ces projets spécifiques, c'est important pour l'Union européenne de sensibiliser les citoyens du pays partenaire par rapport à ce qui c'est l'Union européenne, aux actions qu'on fait ensemble, au partenariat et la coopération entre l'Union européenne et les pays. Et nous, on cible surtout les jeunes personnes, parce qu'on pense que ce sont l'avenir de pays en général. La majorité de nos actions sont de campagnes, soit digitales ou de campagnes qu'on fait dans les pays. Par exemple, une campagne qu'on a fait, ça fait un an, ça s'appelle In Their Eyes. Il y avait comme objectif d'identifier des créateurs de contenu digital, des influenceurs dans la région. Et à travers eux, travailler ensemble pour faire des produits digitaux, pour améliorer la perception par rapport à ce que l'Union européenne est, améliorer la perception et la compréhension des projets de l'Union européenne, montrer l'impact que ces projets ont dans la population à travers des bénéficiaires de l'Union européenne, montrer des stories qui ont un impact vrai et comment ils peuvent améliorer aussi la vie de la population du pays. Et comment? Ils étaient avec nous là, toute la troupe, la belle troupe. Et je sais qu'ils étaient à Hammamet pour cet événement In Their Eyes qui en fait fêtait quelque chose. Alors vous fêtiez quoi exactement? Il y avait quand même un grand rassemblement de créateurs et créatrices de contenu du monde arabe dans son ensemble à Hammamet cette semaine. Exactement, ça c'était la fin de cette campagne, de cette compétition. C'était un concours en fait. On avait 5 prix à la fin et on avait quelques winners. Est-ce que les Tunisiennes et les Tunisiens sont là-dedans? Oui, ils ont gagné les prix pour le Team Spirit. Je ne sais pas comment on dit ça en français. L'esprit mais l'équipe, d'équipe. Oui, ouais. Exactement. Et tous les participants ont obtenu aussi le titre de EU Goodwill Ambassador, des ambassadeurs de l'Union européenne de bonne volonté. Il y a cette question de confiance dans les jeunes aussi qui est très importante. Parce qu'en général, on le voit dans le monde de la politique, les jeunes ont un peu moins la cote. Mais là, on voit que vous donnez la chance aux jeunes de pouvoir participer à ce discours qui reste assez politique. Ce qui est génial, c'est que vous leur donnez finalement toute votre confiance pour parler de sujets assez sensibles. C'est vrai, l'Union européenne a récemment adopté le Youth Action Plan pour les actions extérieures de l'Union européenne. Et ça a comme objectif de donner l'opportunité aux personnes d'être impliquées un peu plus et leur donner un espace de promouvoir les idées, les écouter aussi et les faire participer à la vie politique. C'est parfait et d'ailleurs cela bien sûr est complété par des actions
qui sont faites un petit peu dans les différents projets. On le remarque en rappelant quand même ce grand projet en Tunisie, EU for Youth, qui fait de très très belles actions. Et la participation des jeunes à la vie publique est une composante très très importante dans ce programme aussi. Alors finalement, In Their Eyes, on a parlé d'une cérémonie là de clôture. Est-ce que ça continue et quels sont les autres programmes en fait pour les jeunes de EU Neighbour South? Oui, bien sûr, ça c'est pas la fin, mais plutôt c'est le début, parce que maintenant on va travailler plus proche avec ces personnes-là et on va les impliquer dans notre campagne de communication. On va utiliser leurs idées, écouter leurs préoccupations et voir les meilleures solutions pour parler des opportunités et des programmes de l'Union européenne. On a encore un autre réseau qu'on développe maintenant avec la délégation de l'Union européenne en Tunisie et dans les autres pays de la région, les UGIL Connect. Ils sont des étudiants, des entrepreneurs, des personnes actives dans la société. Et ils ont déjà un contact avec la délégation. Ils nous aident à élaborer les différents programmes. Et on écoute leurs avis, leurs idées. Oui, mais c'est vraiment pas de la figuration, c'est génial. C'est-à-dire que la participation des jeunes, elle est là en amont. Merci beaucoup à toi, Eleni Papouti, je rappelle, gestionnaire du programme EU Neighbour South, qui nous vient directement de la Commission européenne. Merci d'être venu en Tunisie et merci d'encourager les jeunes Tunisiens. يعطيكم الصحة اللي سمعتونا اليوم. دونك ديمارش حلوة برشا تشريك الشباب اون جينيرال في الشأن السياسي. هذا مهم ياسر ولازمنا نسمعوها من خاطر رأي الشباب هو بالطبيعة مستقبل الشباب وهما اللي يخدموا عليه إن شاء الله. EU for You قصص نجاح وكفاح يساندهم الاتحاد الأوروبي. اكتشفوا الفرص اللي يوفروهم لكم مشاريع وبرامج الشراكة بين تونس والاتحاد الأوروبي على موقع ue-tunisie.org.